Hello everyone. هذه الكلبة من شوي اجت لعنا، ضاجوا الكلاب فوق، فكرنا في شي صار بالمزرعة، طلعت هي جاية، شكله حدا كاببها لبرا. تعال شوف، تعال. اي حمارة، هي حطينا لها dry food عم تاكل. إذا في حدا يساعدنا بس تنعمل لها vaccin قبل ما نفوتها لفوق مع الكلاب، okay، لأنه كانت على المزبلة وشكلها ذكر هيدا ولا انتاية. تعال بدي اشوف، لك بدي اشوف يا حمار، حمارة، ما بعرف اذا ذكر ولا انتاية، anyway مش مبين شيء. so اذا في حدا يساعدنا كرمال نخصيها او نخصيه ما بعرف، نعمل له فاكسينات، ماشي، بكون ممنونكم. هيدي الكلبة اللي كانت مقوصة، hi baby girl، كله نايم، كله نايم، كله نايم. ابو راس، كوكي كوكي حمارة. هيك فرجيكم فوق الكلاب. في عندنا لمبة، لمبة مطفية. هيك جيب الريموت، بدي الريموت، في لمبة مطفية فوق. شو شو هاي هاي شو هيك؟ هاي guys guys، شو قصتكن؟ يلا فوتوا ناموا، فوتوا ناموا. انت ولا شو هيك؟ كأنه بتعرفني من 100 سنة ولا؟ ما تكون متقمص ولا جاي لعندي. ايه؟ تعال بوس، تعال. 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 حبيبي. يلا good night everyone، حنفوت ننام اليوم، تعبنا كتير. حمارة حمارة.